انا كنت السنه اللي فاتت او يعني 3 سنين اللي فاتوا كنت بعمل كورس سايكو دراما. معانا كان في ناس جايين من سياق مسرحي، وفي ناس تانية جايين من سياق علم نفس، واتنين منهم كانوا دكاترة نفسيين بيشتغلوا في مستشفيات حكومي. دكتورة شيماء بتشتغل في وحدة الأطفال في مستشفى العباسية. قالت لي أنا هكلم مديرتي وتعالي قبلينا يوم ونشوف ازاي ممكن تشتغلي معانا. فلمدة سنة كنت بروح مستشفى العباسية بشتغل مع مجموعة من الأطفال بيروحوا وحدة الأطفال، ومجموعة من أمهاتهم أو الستات اللي بيرعوهم، يعني في منهم عمات، خالات، إخوات أكبر، يعني مش كلهم أمهاتهم. والعرض اللي انتوا شفتوه بتاع تاء ساكنة هو ده نتاج الورشة اللي مع الأمهات أو الراعيات. هم كلهم كانوا حاسين إنه محدش فاهمهم، إنه أهاليهم مش بيشجعوهم، إنه في ستيجما على الولاد، إن هم طول الوقت لازم يدافعوا عنهم، إن هم نفسهم عندهم اكتئاب أو كتير منهم عندهم اكتئاب أو انكزايتي اتجاه هذا الشيء. كتير منهم كان عندهم الإحساس بأنه ما عندهمش سيستم يقعوا عليه، مفيش سبورت سيستم. أحيانا ممكن أقعد ب3-4 أيام من غير نوم، وأيام تانية ممكن أنام اليوم كله بنام نوم، بس بنام وأنا مخي شغال، ببقى نايمة، ببقى صاحية ومع إني نايمة. يعني أعراض الاكتئاب الظاهرية أحيانا الأرق وأحيانا النوم المفرط، وكلا الحالتان يصاحبهما إحساس دائم بالتعب وقلة الطاقة. طرحت عليهم انه طيب اوكي، لو انتم مش عايزين تمثلوا، نصهم مش عايز قوي يمثل والنص التاني كان نفسه بس بيشتغل، ايه رأيكم تدوني القصص بتوعكم دول وانا اشتغل عليهم مع ممثلات؟ فتحمسوا. والعرض ما بيحكيش ولا قصة لوحدها، يعني هو في الاخر القصص كلها، يعني انا عارفة القصص بتاعت مين، بس ما بتهيأليش ان الجمهور اصلا واعي انه القصص اللي لازقة في بعض دول مش كلهم قصة شخص واحد. فهما في الاخر 3 ممثلات بيحكوا 12 قصة متقطعة ومتركبة في بعض. فكنت حاسة ان انا عايزة اشتغل مع 3 ممثلات. انا كنت حاسة ان واحدة 12 قصة كتير قوي، و2 هيفضلوا يلعبوا هما 2 مع بعض، بس 3 بيخلق شوية مساحة انه يبقوا بيعملوا حاجات. يعني هي كانت بتبقى قافلة الأوضة بالمفتاح من جوه، فكان بيجي أخويا يحط جورنال تحت الباب وبعدين يقوم زائق المفتاح بتاعي كده، فيقع المفتاح يقوم ساحب الجورنال وفاتح الباب. أنا كان دوري إني أجري على وشها وأهجم بفوطة مبلولة. أختي بقى كان دورها إن هي تقعد تهز السرير، وإحنا بنعمل كده إحنا 3 بنغني وبنقول اصحي يا ماما، اصحي يا ماما، اصحي يا ماما. بس عصب جدا، تقعد تزعق فينا وممكن تجري ورا حد فينا بالشبشب. في الوقت ده الحد التاني كان بيجري بسرعه على المرتبه عشان يقلبها في الارض عشان ما ترجعش تنام تاني. الموضوع كان يعني كنت مهتمه بيه جدا من الاول، لانه انا غير ان انا ممثله، انا برضو اخصائيه نفسيه، فانا عندي خبره في الموضوع، واشتغلت مع كبار واشتغلت مع اطفال، اشتغلت على صعوبات تعلم، واشتغلت مع ستات كبار عندهم اكتئاب برضو، فكانت يعني كانت حاجات قريبه مني قوي وكنت حاسه بيها. ده غير انه يعني انا متهيألي انه علاقه الام بطفلها دي، يعني كلنا بنقدر ان احنا تلمس معانا في حاجه، لان هي يعني اعتقد ان هي اهم علاقه، فالمشاكل اللي بتحصل فيها كلنا نقدر ان احنا نتواصل معاها. فكنت حابه ده، ومش اول مره ليا ان انا اعمل مسرح توثيقي او مسرح مبني على قصص حقيقيه، والنوع ده من المسرح يعني انا بحبه اكتر عشان بحس انه معرفش، بيبقى حقيقي وبيبقى فيه جزء علاجي كده، مش بس مسرح. المشكله ما كانتش كده، المشكله كانت ان اهلي والناس مش قادرين يقتنعوا ان ابني مريض نفسي، ان انا كمان مريضه نفسيه. أيوه ما أنا عارفة الحركات، تعملوا كده عشان تطلعي وتنزلي وتخرجي على مزاجك.
بناخدهم قصة قصة وبنركز على يعني مش بنشتغل عليهم في نفس الوقت. وكنا بنقراهم الأول وبعدين نسمع الترانسكريبت، نسمع التسجيل الصوتي للستات وهم بيقولوهم، فنحاول ان احنا نتواصل معاهم شوية. وبعدين كنا بنعمل تدريبات برضو ليها علاقة بان احنا نطلع احنا ازاي القصص دي بتلمس معانا شخصيا في حياتنا احنا وفي حوادثنا احنا، وكنا بنشارك بحوادثنا احنا، وايه الالتمات او يعني المواضيع المشاركة اللي بتبتدي كل ما نشتغل على القصص تبتدي تطلع انه دي زي تمات معينة للوجع موجودة ما بيننا وما بين الستات كلهم احساس العجز ده احساس صعب قوي. انا عايزه ابقى كويسه عشان ولادي محتاجيني. انا عايزه ابقى كويسه عشان البيبي